قاعدين بتتكلموا بقالكم ربع ساعه واقفين بره، يعني مش محرومين من الكلام يعني. النقط اللي هنستكملها النهارده ان شاء الله فيما يخص موضوع الكاردياك سايكل هو هنتناول اثنين من البريشرز اللي خدناهم واحده واحده امبارح، وشفنا في كل مرحله من مراحل الكاردياك سايكل البريشرز دي بتتغير ازاي. النهارده هنقولهم بصوره مجمعه ورا بعضهم. من ناحيه هيعتبر اكنه مراجعه على الكاردياك سايكل، ومن الناحيه الثانيه تثبيت للفكره الخاصه بالبريشر اللي هنتكلم عليهم النهارده. وهنبدا حديثنا عن الاورتيك بريشر كيرف، وابتدي ان انا اقول لكم ان الاورتيك بريشر كيرف هو الكيرف الاسود اللي احنا شايفينه هنا ده، هو اللي كان بيزيد اثناء الانجكشن، ماكسيمم انجكشن او انجكشن، وبعدين يرجع يقل، وبعدين يعمل شورت دروب في البروتوكايستول اللي سميناه دايكروتيك ماتش، يعقبه سمول بوزيتيف ويف اسمها الدايكروتيك ويف نتيجه الباونسينج اب اوف بلاد اللي حاول يرجع من الاورطه للفنتريكل واصطدم بالالاستيك اورتيك فالف، يعني عمل ابورد باونسينج، عمل سمول بوزيتيف ويف. وبعدين بعد كده تدريجيا البريشر في الاورطه قعد ينخفض الى ان يصل الى اقل قيمه ليه just before the next ejection، يعني في نهايه الايزوفوليومتريك contraction phase of the next cycle. يعني لو وصفنا الاورتيك بريشر كيرف لوحده كده اقول لكم ان هو مكون من ascending leg followed by the descending leg. الاسcending leg ده بيبتدي من انهي مرحله بالظبط؟ من النقطه دي اللي هي بدايه الماكسيمال ايجكشن فيز، ويصل الى القمه دي امتى؟ في مرحله بدايه الريديوس ايجكشن فيز. والديسندنج لين ده كله بقى بقيه الكاردياك سايكل، من اول ريديوس ايجكشن، وبعدها البروتوكايستول، بعدها الايزوفوليومتريك ريلاكسيشن، بعدها الرابيد فيلينج، بعدها او الماكسيمال، بعدها السلو فيلينج، بعدها الانترسيستول، بعدها الايزوفوليومتريك كونتراكشن بتاع السايكلز اللي جايه. يعني هو ما بيطلعش الاورتيك بريشر الا اثناء فيز واحد اللي هي الماكسيمال ايجكشن، وفي بقيه الكاردياك سايكل كلها هو ديسندنج لين بيقل تدريجيا. بنطلق على اقل قيمه للاورتيك بريشر اللي بتتحقق في نهايه الايزوفوليومتريك كونتراكشن فيز بنطلق عليها diastolic pressure. بنطلق عليه ايه؟ diastolic arterial blood pressure. وبنطلق على الماكسيمم اللي بنوصل له في نهايه الماكسيمم ايجكشن فيز اسمه السيستوليك arterial blood pressure. دول اللي احنا بنقيسهم لما نيجي نقيس ضغط المريض بكذا الضغط التقليدي. بنقول ان القياس يساوي كذا على كذا، كذا اللي فوق دي هو السيستوليك فاليو، واللي تحت دي هي الدايستوليك فاليو. بنسمي الاسندنج لين ده انابروتيك لين، والديسندنج لين ده الكاتابروتيك لين. على الكاتابروتيك لين اتعلمنا ان في دايكروتيك نوتش ودايكروتيك ويف، وعرفنا سبب كل واحده منهم. الدايكروتيك نوتش سببها شارب دروب اوف بريشر يبتدي اثناء البروتودايستول نتيجه محاوله الدم الرجوع من الاورطه الى الفنتريكل، وبينجح شويه منهم يعملوا شارب دروب اوف بريشر. بعدين يقفل السيميلينر فالف او الفالف، يقوم الدم يخبط فيه ويرتد لاعلى، يعمل بروستيف ويف.
هي الدايكروتيك ويف. يعني دلوقتي لما اقول لكم الدايكروتيك نوتش بتحصل في انهي مرحله في الكاردياك سايكل هتقولوا لي ايه؟ هيقولوا الفتره في البروتودايستول، وحد تاني يقول لي لا والله ده مع بدايه الايدوبوليمتريك ريلاكسيشن. الحقيقه يعني حدود، يعني ايه نوتش؟ يعني نقره ليها حيطه من الناحيه دي وليها حيطه من الناحيه دي. الحيطه بتاعتها من الناحيه دي هي الدايكروتيك نوتش، الشارب دروب اوف بريشر اللي بيحدث في البروتو دايستول. طب والحيطه بتاعتها من الناحيه الثانيه هي الدايكروتيك ويف، السمول بوزيتيف ويف اللي بتحدث نتيجه الباونسنج اوف ذا بلاد. يبقى النوتش عمقها القاع بتاعها موجود فين بالتحديد؟ على الحدود ما بين البروتو دايستوليك بيريد وبدايه الايدوبوليمتريك ريلاكسيشن فيز. This is what we call the aortic pressure curve. فارجوكم يبقى واضح انه السيستوليك بريشر هو البريشر في الاورطه في نهايه الماكسيمم ايجكشن فيز، والدايستوليك بريشر هو اللي موجود في نهايه ايدوبوليمتريك كونتراكشن فيز. دي الماكسيمم ودي المينيمم. واضح؟ لا ما تقدريش تصنفيه. طيب البريشر الثاني اللي احنا اتعلمناه برضه في الكاردياك سايكل هو البريشر تشينج اللي بتحدث في الاتريوم. واحنا هنخص بالذكر دلوقتي الرايت اتريوم بالتحديد، لانه البريشر في الرايت اتريوم هنتعلم تدريجيا انه مهم جدا، يلعب دور هام جدا في الفانكشن بتاعت السيركيليشن كلها. الرايت اتريوم بريشر كيرف بقى لو بصينا له في الكاردياك سايكل، معلش نصير كده في الكاردياك سايكل، ادي الرايت اتريوم بريشر كيرف اللي هو الخط اللي اسمه. فاكرين انتوا كان مع الاتريوم سيستول بيحصل بوزيتيف ويف سميناها ايه ويف، وبعدين مع الايدوبوليمتريك كونتراكشن بيحصل بوزيتيف ويف سي ويف نتيجه البالجينج اوف كارسوس، وبعدين بعد كده يحصل شارب دروب اوف بريشر نتيجه ايه؟ داونورد بولينج على الاي بي رينج باي ذا ventricular muscle during ejection، وبعدين بعد كده يحصل بوزيتيف جراديوال ويف سميناها الفي ويف نتيجه accumulation of venous blood into the atrium. تفضل الويف دي شغاله كده تدريجيا لغايه ما يفتح الايدي فالف عند نهايه الايدوبوليمتريك ريلاكسيشن فيز وبدايه الرابيد فيلينج فيز. يوم الضغط في الاتريوم ينخفض نتيجه نزول الدم منه الى الفنتريكل، ثم يعاود الارتفاع. يعاود الارتفاع ليه؟ لان دلوقتي الدم بيجيله من الفينز، والدم اللي بينزل منه للفنتريكل ما عادش كتير زي الاول. طيب نترجم الموضوع ده في اللي هنشوفه مع بعض حاجه، بس عاوز اقول لكم انه الاناتومي بتاع الرايت اتريوم بيقول انه الرايت اتريوم بيفتح فيه two major veins superior and inferior vena cava. والسوبيريور فينا كيفا ده ليه tributaries منهم واحد موجود على جانبي الرقبه اسمه الجاكيولار فين. اسمه ايه؟ الجاكيولار فين. الجاكيولار فين ده is almost in line مع الرايت اتريوم. يعني بصوا كده على طول كده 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 نازل على الرايت اتريوم. يعني اكيد في انبوبه من الفينز مبتدئه الرايت اتريوم وواصله لغايه هنا. فبما ان الانبوبه دي مفتوحه على الرايت اتريوم ومفيش فالف بينها وبين الرايت اتريوم، فالبريشر تشينجز اللي بتحصل في الرايت اتريوم هتنعكس على الفين ده. يعني الفين ده اكنه مانومتر، اكنه مقياس ضغط بيوريني تشينجز في البريشر اللي بتحدث في الرايت اتريوم.
زي ما الرايت اتريوم كان فيه ويفز A و C و B، فالجاجولار فين هو رفض فيه نفس الويفز، في ويف A و C و B، وبالتالي احنا لو بصينا للجاجولار فين نلاقيه بيعمل اكنه بالسيشن. احنا عارفين ان الفين بصفه عامه ما بتعملش بالسيشن، لكن الجاجولار فين بيعمل بالسيشن. البالسيشن بتاعته جايه منين؟ من البريشر تشينج اللي بتحدث في الرايت اتريوم. هو نورمالي واحنا قاعدين كده كلنا لو احنا اصحاء مش مرضى وقاعدين، الجاجولار فين is not easily seen، ما بيتشافش كويس. ليه؟ لان الضغط فيه منخفض جدا، يكاد يكون اقل من الاتموسفيريك بريشر اللي ضاغط عليه من بره، فالجاجولار فين متطبق لدرجه كبيره كولابسد مش باين. بس بيبان امتى؟ بيبان لو واحد نام كده. لو واحد نام تاثير الجرافيتي بيروح، الجرافيتي اللي كان شد الدم من الفين ده لتحت ما عادش شغال تحت، فالفين ده بيتملي دم. اي واحد منكم لما نروح النهارده يجيب اخوه صغير وينيمه على السرير ويشوف الجاجولار فين بتاعه، هيقدر يشوفه. طب ما شافوش يروح عامل كده، يحط صباعه كده، هيلاقي الفين ده نفخ. نفخ ليه؟ هو الدم جاي في الفين ده من فوق لتحت، فاحنا لما دوسنا مننا قفلناه، فقام الدم عاملين اتنفخ وبقى باين. بس هو لما يتنفخ بالطريقه دي مش هيبان فيه بروسيشن، عشان احنا كده قتلنا الاتصال بينه وبين الرايت اتريوم، بس احنا عاوزين نشوفه الاول. طيب دوستوا كده وما شفتوهوش. الأسباب كلها ما هنضطر نفتح بقى. لا يعني الحقيقة في طريقة تانية ان احنا نشوف ان احنا لا ما هو دي اكيدنا خارجين هي ايه؟ لا انتوا بس افتعلوا معانا خناقة وخلونا نفعل ويزعق ويصور هتلاقي الاولاد المهم يعني انه ده الجاجولار فين اللي لو بصينا له بالعين المجرده وهو مليان كده وسجلنا البريشر شيت اللي بتحدث فيه، هنجد الويفز اللي هتترسم قدامكم اللي ساعات بنطلق عليها جاجولار فينس بالس. جاجولار فينس بالس مكونه من نفس الويفز اللي مكون منها الرايت اتريال بريشر، لان زي ما ذكرنا هي انعكاس هذه الويفز. يعني شكله عامل كده اهو A C و B. طب بص هنا هنرسمه لوحده كده هيبقى عامل كده، ونقول الاسامي. الويف دي هي A ويف، والويف دي C ويف، والويف دي B ويف. بس هنقول هنا بعض التفاصيل يعني نقدر نعتبرها تحلق علمي. ان الويف دي A ويف، فبنسمي النيجاتيف بارت بتاعها ده اللي هي بترجع تقل شويه بنسميه الاكس ويف. يعني دايما البوزيتيف ويف بنسميها النيجاتيف زعلت فراح بنسميها اكس. البوزيتيف ويف الثانيه اسمها سي، بنسمي الديسندنج لينت بتاعها اكس داش اكس شارب. والبوزيتيف ويف اللي اسمها دي الديسندنج لينت بتاعها بنسميه الواي. يعني اكيد الجاجولار فينس بالس في 3 بوزيتيف ويفز A و C و V، وثلاثه نيجاتيف ويفز اللي هما الاكس والاكس داش والواي. سبب كل واحده دلوقتي المفروض يكون واضح لنا على درجه. الاي ويف تبقى الاتريال كونتراكشن الاتريال سيستول. طب والاكس نتيجه ان الاتريال سيستول خلص والدم ساب الاتريال مونيبل، فالضغط في الاتريال خبط شويه. وبعدين السي ويف عرفنا سببها bulging of crusts during aerovolumetric
كونتراكشن. طب والاكس داش سببها داونورد بول على الفايبرس رينج، وساعة الاتريم من الضغط ايه؟ قل. نقيض الاكس داش. وبعدين البي ويف صح. انتوا ملاحظين انه الدي والسي والدي على فكره حاجه يبدو ليهم معنى. ايه يعني اتريال كونتراكشن، وسي يعني كاست سببها البولجنج بتاع الكاست. طب والبي فينس ريتيرن اكيميليشن اوف فينس ريتيرن. فاحنا عندنا ايه؟ سي وبي واكس واكس داش. طب والواي سببها ايه؟ لما تيجي جلسه راحت الرابد فيلينج فيز، قام الدم ساب الاتريوم ونزل، قام الضغط في الاتريوم انخفض فجاه، وبعدين رجع يزيد تاني نتيجه ايه؟ accumulation over venous return. طيب دول الويفز اللي بنطلق عليهم اجمالا كده ده جاجرال فينوس بالس. طيب واضح ان مفيش لغايه دلوقتي معلومات، وده اعاده ذكرى المعلومات اتعلمناها امبارح في التطبيق الصحي. اللي انا هوريه لكم دلوقتي هو الجاجرال فينوس بالس مع مكونات اخرى من الكاردياك سايكل عشان نلاحظ التزامن بينهم. بص، هنسجل في نفس الوقت البلسيشن اللي في الكاروتيد ارتري والفينوس بالس اللي هو في الجاجولار فين والهارت ساوندز اللي بتسمع على القلب والالكتروكارديوجرام، وتشوف التزامن بينهم عامل ازاي. ده التسجيل اللي بنحصل عليه، اللي في الحقيقه هو جزء من الكاردياك سايكل، يعني حته من الحاجات اللي كنا بنسجلها اثناء الكاردياك. احنا اثناء الكاردياك سايكل كنا بنسجل الارتيريال بريشر كاروتيد، يعني كنا بنسجل الجاجولار او الرايت اتريال بريشر، كنا بنسجل الهارت ساوند، وكنا بنسجل البي سي جي. فهو الرسم اللي قصادكم ده هو الكاردياك سايكل من جديد، بس مختارين منها 4 حاجات عشان نلاحظ اللي هقوله لكم ده. ان الاي ويف بتحدث immediately بعد البي ويف بتاعت البي سي جي، مفهوم؟ طب والسي ويف بتحدث immediately بعد الكيو ار اس، وفي نفس اللحظه مع الفيرست هارت ساوند، وفي نفس اللحظه تقريبا مع الاناكروتيك ليمب اوف ارتيريال بريشر السندنج ليمب، مش كده؟ يعني النقطه اللي انا واقف عندها دي هي بدايه الكاروتيد بالس وبدايه السي ويف ولحظه حدوث الفيرست هارت ساوند، وكل دول يعقبوا مباشره الكيو ار اس. مفهوم طبعا؟ او الكيو ار اس خلى الفنتريكل يعمل كونتراكشن، مش كده؟ وهيبتدي يعمل بارجنج للكاست، عمل سي ويف، وبعدها مباشرة ابتدى الكاروتيد ارتري يخش له دم انجكشن، فابتدى الاناكروتيك ليمب، تمام؟ والكلوجر بتاع الايدي فالفز بيحدث في نفس اللحظة مع بداية السي ويف. ما بداية السي ويف ده معناها ايه؟ الكاست قفل وابتدى يعمل بارجنج. يبقى الاس 1 ساوند رقم 1 بيحدث just with the beginning of C wave. طب اللي انا عاوزكم تلاحظوه بقى اثناء الاسندنج ليمب ده الاناكروتيك ليمب اللي الارتري فيه ينتفخ، مش كده؟ يعني يعمل pulsation، البين بيبقى الضغط فيه بيحصل ايه؟ بيجي عنده الاكس داش، مش كده؟ يعني في نفس التوقيت بتاع الكاروتيد pulsation الجاجولار فين شوز نيجاتيف ويف، يعني شوز كولابس، يعني يفضل، مش كده؟ الضغط جواه بيقل. This is a very useful
clinical sign to find in normal people. تاني لو جبتوا اخوكم اللي اتكلمنا عليه من شويه وهو نايم وانتوا شايفين شكل البيت عمال يعمل بلسيشن، حطوا ايدكم على الكاروتيد ارتري وحسوا البلسيشن بتاعه، وحاولوا تلاحظوا عن طريق ايدكم اللي حاسه الكاروتيد ارتري وعينكم اللي شايفه الجاكولار فين. لاحظ ان الكاروتيد ارتري بيخبط في صباعك البين، هو راسك بيتنفخ ولا بيكولابس؟ هتلاقوه بيحصل له كولابس. This is what we describe as normal jugular vein collapse with carotid pulsation. This is a normal finding. وغير كده في الهارت يبقى مش طبيعي. في امراض بتعمل خلل في الحكايه دي او في هي ايه؟ انا مش هتكلم عليها دلوقتي. بس المهم دلوقتي نبقى عارفين الطبيعي الاول. الطبيعي ان الكاروتيد pulsation يتزامن معاه في الجاكولار فين ايه؟ كولابس اللي هو الاكس داش ويف. تمام كده؟ This is what we call jugular vein collapse with carotid pulse. لان احنا في المرحله دي مرحله الايجكشن دي الضغط في الاريا بيقل، وبالتالي الجاكولار فين بيقل ليه؟ عشان الباتريك هو بيجكت الدم زي ما بيرفع الضغط في الاورطه او الكاروتيد ارتري، هو بيشد على الايد رينجل تحت وبيوسع الايد كان يقوم يقلل الضغط جواه، وبالتالي الضغط في الجاكولار. طيب خلصنا من ده، نيجي للكلام اللي وعدتكم امبارح ان احنا هنذكره بصوره مجمعه ومنظمه، وهو الهارت ساوند. الهارت ساوند كموضوع مهم جدا، مهم جدا على مستوى المهني. يعني مفيش دكتور يتخرج ياخد بكالوريوس في الطب والجراحه وهو ما يعرفش معلومات كافيه عن الهارت ساوند. كليه التجاره اللي هي ابعد ما تكون عن طبيعه الطب يعني عارفين ان في هارت ساوند، بس مش معقوله يكونوا عارفين نفس اللي انت عارفه يعني. لو انت ما عرفتش اللي هم عارفين، لابد ان احنا معلوماتنا بقى تبقى اكبر، ومش مجرد انها اكبر عشان تبقى اكتر يعني، لكن اكتر عشان نستنتج الامراض وتاثيرها على الهارت ساوند. اصل الهارت ساوند بتتاثر بالكاردياك ديزيز، ولان الهارت ساوند سماعها سهل وغير مكلف لا سماعها، فهي وسيله تشخيصيه سهله جدا ومتاحه لاي طبيب في عيادته في المستشفى في الشارع حتى. هي كل اللي محتاجه ايه؟ سماعه. كل ما اداه التشخيص تبقى اسهل ومتاحه اسرع واوفر، كل ما تكون هي مهمه، وكل ما يكون اتقانها فريضه على كل طبيب. ما ينفعش ما يتقنهاش. بمناسبه الفريضه هناك توضيح تدخل واعتذار واجب عن جهل غير مقصود صدر مني، وسمح الله من تسبب فيه. وهو كنت ذكرت لكم من كام محاضره كده مقوله ان رضيع العلم بين الكبر والحياه، على انها حديث عن سيدنا رسول الله. والحقيقه انا كنت سمعت المقوله دي من ناس وقالوا لي ان هي كده، وانا لقيتها متفقه مع روح اللي اعرفه عن تعليم الدين، فاعتبرت ان اللي قالوا لي ده حقيقي. بس الحقيقه رجعت الامر من كام يوم كده وحاولت اشوف هل في حديث كده ولا مفيش. لقيته مش حديث، انه قول مقصور فقط، وحتى مش معروف مين اللي قاله بالظبط. هو متفق صحيح مع روح احاديث كثيره عن الرسول وعن الصحابه، لكن النص اللي انا قلته ده ما هواش حديث نبوي. فطبعا كان ينبغي ان انا اكون اكثر حذرا
للغايه. بس قلت اقول لكم عشان اللي سمع مني وصدقني بصوره اوتوماتيك برضه ما بقاش فاهم الضلال التضليلي بيه اللي قاله لي. يعني اللي قاله لي تضليلي فهو عليه وزر وكمان عليه جزء من الوزر بتاعي. لا مش جزء من الوزر بتاعي، وزر زي الوزر بتاعي. يعني هو ما بيشيلش عني حاجه، هو بياخد زيت. ما هو حساب ربنا كده، زي ما تعمل حاجه كويسه اللي يعملها زيك ياخد اجر زيك، مش جزء من اجرك. اجرك كامل محدش هيقرب له، وهو ياخد اجر ايه؟ زي والسبب كذلك. حضرتك حد قال لك حاجه طلعت غلط وانت عملت ايه؟ هتاخد انت ذنب وهو هياخد ذنبك وذنبك. فعلى ايه؟ ما يقطعش. فالموضوع صعب قوي يعني. فكويس ان انا افتكرت. انا كنت فاكر اقول لكم امبارح الحقيقه وبعدين نسيت. فكويس ان انا افتكرت النهارده يعني كده مرات تهمني قدامكم عشان ايه ما تكونش قريب القيامه ولا نفع بقى نحدث عليا. المهم نرجع للاقسام بقى. الكاروتيد الكاروتيد فرق فيه اثنين. لا هو في كومن كاروتيد بيتقسم اكسترنال وانترنال. يعني في كاروتيد كومن كاروتيد بيتفرع على الاكسترنال كاروتيد and اكسترنال كاروتيد. احنا فهو في ليفت سايد بيطلع ساعات الكومن ارتري وساعات بيطلعوا سيبريت الانترنال والاكسترنال. ده اناتوميكال فاريشن. طب الرايت سايد في الاخر ايه؟ ايه المشكله؟ لا يعني انت اول ما عارفه انت تمسك الكاروتيد الارتري عارفه المعضله اللي اسمها سكيرموماستويد اللي احنا ما خدناش عليها. عضله في الرقبه كده اسمها سكيرموماستويد. العضله اللي بتطلع فيها قدامها على طول بتدوسي شويه كده هتمسكي الكاروتيد الارتري. ما تدوسيش قوي عشان ما تقوليش الهارس اوسع. احنا اتفقنا امبارح ان احنا عندنا 4 هارس اوسع. وقلنا ان الاثنين الكبار هما الفيرست والسكند اللي بتسمعهم بدون احتياطات. يعني ايه بدون احتياطات؟ يعني اي شخص سليم قدر نورمال او مش قدر حتى طفل بنسمع فيه الفيرست والسكند هارس اوسع، وبالتالي هم هيستأثروا بكلام مفصل عن الباقيين. هنقارن بين الفيرست والسكند هارت ساوند لان الحقيقه بينهم نقاط يعني تباين واضحه جدا. اول نقطه تباين هو التوقيت. الفيرست هارت ساوند كان بيحصل امتى؟ الايدوليمتريك كونتراكشن فيز. صحيح، ايدوليمتريك كونتراكشن فيز مكتوب هنا وبيمتد شويه جوه الرابيد ايجكشن. اشمعنى بقى؟ الحقيقه سبب ان الصوت بيمتد شويه ثرو الرابيد ايجكشن فيز ان الدم اللي طالع من الفنتريكل الى الاورطه بهذا الاندفاع الضخم بيعمل صوت بيضيف لمين؟ للفيرست هارت ساوند. طب السكند هارت ساوند كان بيحصل امتى؟ صح. طب خلاص خلينا نمشي تاني السلايدز. هاخدهم واحد واحد الاول. السبب زي ما قلنا كلوجر اوبن مايترال
and tricuspid valves. الديوريشن بتاعت الساوند ده احنا ما ذكرناش الحكايه دي كده. هذا الساوند مقارنه بالسكند هارت ساوند هذا لونجر ديوريشن. الديوريشن بتاعته 0.15 سكند. هنلاقي ان هو اطول شويه من السكند هارت ساوند. طيب الفريكونسي بتاعته هو الفريكونسي بتاع الصوت يعني ايه؟ انتوا عارفين الصوت لما يبقى الفريكونسي بتاعته واطيه يبقى صوت تخين، ولما الفريكونسي بتاعته تبقى عاليه يبقى صوت حاد رفيع. طيب هو الفيرست هارت ساوند اذا لو فريكونسي ساوند الفريكونسي بتاعته حوالي 30 هرتز. لو بيتش ساوند يعني صوت تخين شويه. ضغط تخين ولا رفيع يعني تخين ولا حاد؟ ده مساله نسبيه مش كده؟ يعني لما اقول ان الفيرست هارت ساوند اذا لو بيتش ساوند اكيد انا قصدي مقارنه بمين؟ بالسكند. طيب الكومبوننتس ايه حكايه الكومبوننتس دي بقى؟ فتحوا مخكم معايا. هو الفيرست هارت ساوند احنا قلنا سببه ايه؟ كلوجر اوفر اي في فالفز. احنا عندنا كام اي في فالف؟ ايه؟ مايكرال ترايكوستال. يعني اقدر اقول ان الفيرست هارت ساوند له تو كومبوننتس. كومبوننت نشأ من الكلوجر بتاع المايكرال فالف وكومبوننت نشأ من الكلوجر بتاع الترايكوستال فالف. دي بقى التحكمات السخيفه دي طبعا مفهوم يعني. التحكمات السخيفه دي سببها انه كل واحده من التو كومبوننتس دول يمكن سماعها بأفضلية في مكان ما على الشيست بورد. بمعنى لما احط السماعة على الايبكس بتاع الارض اللي هو موجود اناتوميكالي فين؟ في المسافة اللي بين الضلوع رقم 5 نسميها فيرست انتركوستال سبيس في الميدل كلافيكولار لاين الخط اللي في وسط الكلافيكولار كده هو ده مكان الايبكس بتاع الارض. لو حطينا السماعة عليه انا بسمع الصوت اللي جاي من الكلوجر بتاع المايترال فالف اوضح ما يمكن. يعني اكني بسمع المايترال كومبوننت بتاعت الفيرست فالف الفيرست ساوند واضحه. في حين ان انا لو حطيت السماعه على اللور اند اوف ذا سترنم انا بسمع المايترال كومبوننت بتاعت الفيرست هارت ساوند اوضح. طب يعني وبعدين اصل الامراض اللي بتيجي في صمامات القلب مش بالضروره تيجي في الصمامين، ممكن تيجي في المايترال او تيجي في الترايكوستال. طب لو انا ما بسمعش الا الاثنين مع بعض بنفس الدرجه، لو سمعت ان الفيرست هارت ساوند بقى في حاجه مش طبيعيه هبقى مش عارف احدد هي بسبب مرض في المايترال فالف ولا في الترايكوستال فالف. انما بما ذكرته الان لما احط السماعه مره على الايبكس في الحته دي، والحته دي عشان كده في البيانات اللي بيسموها المايترال اريا لانها المنطقه التي تمكنني من سماع الاصوات اللي جايه من المايترال فالف اوضح ما يمكن. لقيت ان الابنورماليتي اللي في الفيرست ساوند بتبقى اكثر وضوحا لما احط السماعه في المايترال اريا. يبقى مين اللي عيان؟ المايترال فالف. انما حطيت السماعه على الترايكوستال فالف ولقيت الشيء اللي مش طبيعي في الفيرست هارت ساوند اوضح هنا، يبقى اللي عيان مين؟ الترايكوستال فالف. يبقى عن طريق ان انا بسمع في الحتتين بالسماعه واشوف في الحتتين انا سامع ان الفيرست هارت ساوند في حاجه غريبه، بس الحاجه الغريبه دي اكثر وضوحا في منطقه عن الثاني. لو هو اكثر وضوحا في المايترال اريا يبقى الاحتمال ان الفالف اللي فيه مشكله هو المايترال فالف. لو الحاجه اللي مش طبيعيه دي موجوده في الترايكوستال اريا يبقى الحاجه دي هي او مشكله في الترايكوستال فالف. طيب يعني بقول كده بقى ان المايترال كومبوننت
is best heard at the left fifth intercostal space في المين clavicular line عند الايبكس of the heart. طيب والترايكاسبيد area قلت لكم best heard at the lower end of the sternum. حقيقة بقى مهمة نعرفها انه المايكرو كومبوننت دي بتسبق الترايكاسبيد كومبوننت ب4 ثانية. يعني التو فالز مش بيقفلوا في نفس اللحظة تماما مع بعض. مين اللي بيقفل الأول؟ المايكرو. بس بينه وبين الترايكاسبيد وقت قد ايه؟ 4 ثانية. الأذن البشرية العادية لا تستطيع انها تعمل ديتكشن ل 4 ثانية، وبالتالي احنا بنسمعها صوت واحد. انما لو سجلناها بآلية قياس دقيقة بنجد انه فعلا المايكرال كومبوننت بتسبق الترايكاسبيد كومبوننت ب4 من الثانية. انما نورمالي لو بسمع السماعة ودني البشرية العادية انا ما بلاحظش الفرق الثاني بينهم، وعشان كده بحسهم ايه؟ صوت واحد مش مقسوم اتنين. طب تعالوا بقى استنوا. طب اسمع بقى. عارف والله ان انت نفسك تعرف ليه الفكره ده، بس واحده واحده. تعالوا بس نشوف السكند هارت ساوند مقارنه بالفيرست هارت ساوند فيما يخص التايمنج. او زي ما حضرتكم دلوقتي تقدروا تقولوا لي قبل ما نتكلم ان السكند هارت ساوند بيحصل امتى؟ ايدوبريومتريك ريلاكسيشن فيز. جميل. طب والسبب؟ برضه هتقولوا لي قبل ما انا اقول هو كلوجر اوف سيميليونر اورتيك اند بالمونري. الديوريشن انا لسه هيقول منها اقصر شويه من الفيرست هارت ساوند، بس ما قلتش رقم. هو الرقم 12% من الثانيه. الفيرست هارت ساوند كان 15%. فالسكند هارت ساوند هذا شورتر ديوريشن. طب الفريكونسي اعلى. انا لسه قايل لكم ان الفيرست هارت ساوند ده لو بيتش ساوند مقارنه بالسكند. السكند اذا هاي بيتش ساوند الفريكونسي بتاعته 50 هرتز. اذا هو صوت اكثر حده رفيعه. الكومبوننتس اظن واضح من الكلام ان هو رخر ايه؟ الكومبوننت. كومبوننت جاي من الكلوجر بتاع الاورتيك فالف، كومبوننت جاي من الكلوجر بتاع البلمونري فالف. طيب زي فكره المايترال والترايكاسبيد، هل في مناطق معينه اسمع فيها بالسماعه عشان اسمع البلمونري كومبوننت اوف ذا سكند ساوند اوضح، او الاورتيك كومبوننت اوضح؟ الاجابه اه. عشان اسمع الاورتيك كومبوننت بوضوح احط السماعه بالغرابه يعني على الناحيه دي. فين؟ عند السكند بوستو كوندرال جانكشن او بوستو ستيرنال جانكشن، اللي هو ايه؟ الوصله ما بين السكند ريب والستيرنال. احط السماعه فوقيها، دي افضل حته اسمع الاورتيك كومبوننت. في حين ان البلمونري كومبوننت بتاع السكند ساوند اللي نشأ من الكلوجر بتاع البلمونري فالف تستمع على الناحيه الشمال في السكند انتركوستال سبيس. السكند انتركوستال سبيس اشمعنى يعني؟ بالظبط عشان الاورطه اناتوميكالي طالع من الليفت فنتريكل ورايح ناحيه اليمين كده وهيلفه ويرجع، فالصوت بتاعه يروح ناحيه اليمين اوضح. البلمونري ارتري طالع بالعكس، طالع كده فبنتجه ناحيه الشمال اكتر، الصوت بتاعه يجتمع ناحيه الشمال اوضح. يبقى انا لما باجي اسمع القلب على الاقل احط السماعه كام حته؟ 4 على المايكرال اريا، وعلى اللور انتوسترنم، وعلى الرايت بوستو كوندرال جانكشن سكند، وعلى الليفت انتركوستال سبيس، عشان اسمع الفيرست والسكند هارت ساوند بالكومبوننتس بتاعتهم. واضح؟ طيب اخر نقطه تخص السكند هارت ساوند.
هما التو كومبوننتس دول بيحصلوا مع بعض برضه لا. الاورتيك كومبوننت بتسبقها للقدر، بس الحقيقه بتسبقه بفتره زمنيه تسمح لودننا بانها تسري، وبالتالي ممكن شخص طبيعي اجي اسمع السكند هارت ساوند احس انهم اثنين لازم في بعض. بنسميه سبليتنج اوف ذا سكند هارت ساوند. يجي دور التفسير. التفسير ايه بقى؟ اولا هو ليه المايترال فالف كان بيقفل قبل الترايكاسميد، ودلوقتي ايه الاورتيك فالف بيقفل قبل البلمونري؟ الموضوع ناشئ من فرق قوة وسرعة الفنتريكل كونتراكشن. الليفت فنتريكل أقوى وأسرع من الرايت فنتريكل، وبالتالي الليفت فنتريكل بيعمل كونتراكشن بسرعة فيقفل الميترال فالف قبل ما الرايت فنتريكل يكون قفل الترايكاسميد فالف. طب وبعدين الاورتيك كومبوننت بيقفل قبله، ده معناه ايه؟ ان الليفت فنتريكل خلص الايجكشن بتاعه قبل الرايت فنتريكل، وده برضه يتناسق مع فكرتنا ان الليفت فنتريكل اسرع واقوى. سبب تاني هتسمعوه ان الاورتيك بريشر اعلى من البلمونري بريشر، وقال ايه ده بيخلي الاورتيك فالف بيقفل قبل البلمونري. الكلام ده مش منطقي. مش عشان الضغط اعلى يقوم يقفل الفالف اسرع، هو يقفله اقوى، انما يقفله اسرع دي مش ممنوع. بس خدوا بالكم من اللي هقوله لكم دلوقتي. السبليتنج بتاع السكند هارت ساوند ده اللي معناه انه الاورتيك كومبوننت يحصل قبل البلمونري كومبوننت. خليني اقول لك بطريقه ثانيه ان البلمونري كومبوننت بتتاخر شويه عن الاورتيك كومبوننت، وبينهم فتره زمنيه ممكن في الشخص الطبيعي يحسها ودننا ونتبين ان السكند هارت ساوند سبليت مقسوم اثنين. طب مش حاسينها قوي. لو خلينا الشخص ده ياخد فيري ديب انسبيريشن نلاقي السبليتنج ده وسع، يعني البلمونري كومبوننت اتاخرت شويه كمان. ليه؟ اما بناخد انسبيريشن عميق بنفتح اللنج وبنساعد الايجكشن اوف بلاد من الرايت فنتريكل هو بيدخل اللنج، مش كده؟ فأكننا بنسحب دم من البلمونري ارتري، لكننا مقدرته على قفل البلمونري فالف هتتأخر شوية. الدم اللي طالع من البلمونري ارتري أثناء الانسبيريشن بيتشد أكتر ناحية اللنج، يقوم محاولته للرجوع وبالتالي قفل البلمونري ارتري تتأخر شوية. يبقى أثناء الديب inspiration الpulmonary component of the second heart sound is delayed more. The second component أو الpulmonary component of the second heart sound is delayed نتيجة إنه أثناء الديب أو هي delayed أثناء الديب inspiration أكتر، لكنه بالعربي كده زمن الايجكشن من الرايت فنتريكل بيطول. ليه؟ لانه لما ناخد دي انسبيريشن الحجم اللنج ايه؟ بيوسع، والثوراسيك بريشر بيبقى مور نيجاتيف، فده بيشفط دم اكتر من البلمونري ارتري، يقوم يخلي طلوع الدم من الفنتريكل للبلمونري ارتري اكتر، ياخد وقت اطول. بالظبط. يقوم رجوعه بقى عشان يحاول يقفل البلمونري ارتري يتاخر شويه. عاوزين لو سمحتوا
ما ننساش الحقيقتين دول، ان نورمال الفيرست هارت ساوند مقسوم 2 but this is not detected by the human ear. لكن السكند هارت ساوند is normally split and can be detected by the human ear, and it even becomes more clear by deep inspiration. نعم. عشان قريبين من بعض الوقت. لا يا أستاذ أنا مش بسمعهم يعني بقول لك لو انت والقاعده جنبك قول جنب ناحيتكم صوت كلمه. لو انا واقف من ناحيتي لو انت اللي اتكلمتي هسمع احسن من انها لو كانت هي اللي اتكلمت. انت اللي اتكلمت مش انت ايه دايما عشان احدد الصوت ايه منين اشوف انا بسمعه من انهي ناحيه اوضح. يس طيب يتفضل لنا ايه؟ الصوت رقم 3. الصوت رقم 3 اللي هو مين؟ بيحدث في مرحلة الرابid filling phase. صح. It occurs during rapid filling phase. امتى؟ لما الايدي فالفز فتحت والدم نزل بارتفاع من الاتريا الى الفنتريكل. It is due to rapid flow of blood from atria to ventricles. وقلت لكم normally في الادلتس it may not be audible، يعني ممكن ما يبقاش مسموع، لكن عادة بيبقى مسموع in young children. اوكي؟ عشان الشيست وول بتاعهم يبقى سن. الفورس هارت ساوند كل اللي هنقوله انتوا عارفين سببه او توقيته الاتريال سيستول، وسببه فلو بلاد من الاتريا الى الفنتريكل. وده بقى مش مسموع من كل صوت، ولا في الاطفال ولا في الكبار ولا تحت اي ظرف، وما اكتشفناش وجوده ده قلت لكم ايه بقى؟ سماعات كهرباء حساسيتها اعلى من كده. طب امال احنا بنصوره لكم ليه؟ عشان في بعض الامراض اللي بنسمع الفوس هارت ساوند، وفي هذه الحاله يبقى الموضوع مش طبيعي. يعني ان انا اسمع الفوس هارت ساوند ده حدث غير طبيعي، مع ان الصوت موجود في الشخص الطبيعي بس ضعيف قوي. لو بقى عالي لدرجه انه يستبعد السماعه this is an abnormal event، حدث غير طبيعي. واضح؟ طيب بصوا بقى، انا مش هكتب العنوان ده دلوقتي بس خدوا بالكم النقطة اللي وصلنا لها دي هي ما قبل الجد. يعني ايه ما قبل الجد؟ لا تصابوا بحالة فزع، يعني لا تشهد والله. ما قبل الجد يعني ايه؟ يعني كل اللي خدناه ده هنبتدي نطبقه على القلب وهو بيشتغل بقى. فاللي جاي ملوش جديد، لكن اللي جاي معتمد تماما على اللي فات. أرجوكم محاضرة الفكرة تكونوا مذاكرين اللي قلناه النهارده وامبارح وأول كويس قوي عشان